هما هادو البسطيلات، نتمنى والله يعجبكم، جاو زوينين تيحمقوا. انا صايمه بيرو باينة وجاو الريحة كتشهي وعامرين حوت. هما هادو البسيطلات، جرب ديك الورقة. وهذه الحليوه دقتها بنتي دابا عجبتها، زوينة دي موالفه تنديرها زوينة. شوف كي كتجي فنه. فايته مشاركة معكم، درتها وصافي غنفطر بها. تعجبني شي حاجة حلوة واخا انا غليظة كتعجبني الحلاوة. ايوا هذا هو اللي كاين. تابعوا الفيديو غتشوفوا كلشي هذا النهار شنو درت. ايوا الله يصايم الله يتقبل لي واللي ما يصايمش الله يصوموا بخير وعلى خير. ومبروك عليكم هذا الشهر ديال رجب، جماد الثاني. مبروك عليكم وتصوموا بالهنا وبالشفاء وبكل حاجة تمنيتو في حياتكم. السلام عليكم، الى تابعوا الفيديو. البنات كي دايرين بخير، لاباس عليكم، كي دايرين مع الصحة، كي داير الامور، كلشي هاني كلشي بخير، نتوما لاباس؟ كي درتو مع هاد البرد؟ اليوم غندير واحد البسيطلات دابا 13 14 15 كنصوبوا الرجب. ايوا بالصحة وبالسلامه، والله يدخل لنا رمضان وشعبان بالصحة والسلامة وبالرزق باش ما تمنيتو. غندير بسيطلات صغار، دوك بسيطلات صغيورين باش نفطر ان شاء الله. ايوا وجبت شوية ديال الكرمان وجبت شوية تاع الكروفيت، غندير بسيطلات صغار. وجبت هذا الحوت الابيض. ايوا وهذا fongui داك سميتو الشعرية الصينية، الشعرية الصينية. ايوا غندو نتكلوا على الله وغنديروها. نتمنى الله يجي زوينة وتعجبكم. كلشي الناس كيعرفوا يديروا اي حاجة، كنشاركوا معكم وصافي. اصلا تنشاركوا بعض المرات هذاك الشيء ديال الاواخر نقدروا نجمعوا الحاجة ونصايبوها. من الاول كلشي ولا كيعرف كلشي يديروا، كلشي الناس ولات كتعرف طيب، ما كنتسناوش الناس تجي نوروها الطيب. كنشاركوا معكم يومياتنا ونهاراتنا وصافي. دابا غنبداو بواحد البسطيلات الصغار. غنقاد نقيت هذا وهذا، انا بخرته ما كنخشيش في الفران كما شفت بزاف الناس كيديروا. كندير طريقتي الاولى اللي كنت كندير وغنتكلوا على الله وغادي نبداو نديروها وانتم معايا. درت التشرميله، دابا غادي نبدا نديرها في شي كيجات زوينة. دابا غنبدا نديرها في الحوت وفي اي حاجة وانتم معايا. طيب بقات ليا لا والو. انا درت الباسطا بالنور الى درتي درت بالكروطه ديال هادشي ديال البحر، موسكولي مع الكامبيري هي مع داكشي. ايوا صافي، ها هو ما طلق ليا لا ما لا والو. هاد القيمرون شوف. دابا غادي ندير كروفيت نفس المقله، ما غسلتها ما والو، نفس المقله ما غسلتها ما حاجة. غندير فيها كراميل. بعد خطرات كنكون مقلوبة الكراميل، نقول الكروفيت الكروفيت كراميل ومشات هي هادي، ما دوش عليا وصافي. نمشي عوجه وهذا تشرمو مزيان، ما كيطلق لا ما لا والو. انا كيبان ليا داك اللي كيكون congelé هو اللي كيكون في سميتو هو اللي كيطلق الماء، اللي كيكون في الفريغو في ال congélateur هو اللي كيدير الماء. هادشي اللي كيبان ليا انايا. طلق ليا لا حتى حاجة. وها هو هذا تا هو ما طلق لا بلا والو. دابا تتابعوا معايا. انا درت هذا، شوف الكراميل والكروفيت، درت شعرية الصينية قبل طفى الكاميرا، وهاد fongui ها هو جات. في واحد الريحة زوينة مع الصايمه، كتشم واحد الريحة زوينة. وهنا هاد الحوت الابيض درت واحد الوحدينات بغيت نجربهم، وهذه الورقة خديتها من سميتو، خديتها من سيلونغا، بغيت نجربهم. خديت واحد الفكرة، قلت علاش هادو كنجرب دابا، غنفطر بهم هاد الايام ديال 13 14 15 ان شاء الله، غندير عشويه. قلت علاش ما نتناش على جوج ونحطها بحال هكا، حيت هي كما كديرها مع رقيقه كتقطع. تندهنها بشوية تاع الزبدة والزيت. انا ما كنخدمش بالبيض، ما كيعجبنيش البيض، كيجي شوية مزفر. تنهز من هذا الخليط، ايديا كتخدم، ها هو كنهز منه، تنهز من هاد الحوت شوية. هذه فكرة فكرتها. كنهز من الفرماج، ما عنديش فرماج احمر، درت هذا بارميجانو. تندهن بالزبده حيت كتخدم هنا وهنا، وتنجمعها كما كتجمعوا البسطيله هكا. انا ما كنخدمش بالبيض، خدمت بحال وحده جربتها. كما جات غناكل هذه. ها هي شوف، دهنوها بالزبده والزيت. هي في الصراحة ما جاتش مقاده، نقول الصراحة جات عاوجه ما زوينة، الاخرى جاتني زوينة. مهم ما بيهاش، انا كنجرب غنصور معاكم. جربتها بالجبانيه جات باقية احسن. غنزيد معاكم واحد وحده اخرى، ها هي كنتني على جوج بلا ما نبقى نحط وحده، هي اصلا طويلة هاد الورقة. هادو كاينين في السوبر ميركاتو شوية طوال. درتها بالجبانتي هذيك جات احسن الصراحة، كتجي ملي كتبقاي تقاده بيتك كتجي زوينة، لا هكا ولا هادي. تنهز شوية من هاد الخليط، ما بينش ليكم ولكن ها هو باين. هذا ال funghi مع كريمات. انا راه مرة كنكون فاقمه كنبداو عليا، ها كيما شفتوها قولوا هي هذيك. اصلا حتى واحد ما كيتفرج فيا، يتفرج فيا على الفقيه واختي عايشه وهذيك اللي في ايطاليا ونجاة، وما كيتفرجش فينا الناس بزاف. دابا النا ولات بغات الفتنة والروينه والغوت والمشاكل مع ولاد. شوف جات زوينة والله، جوج الناس الطياب طلع عليهم في راسهم، مابقاوش باغيين ياكلوا الطيب، ولاو باغيين اللي عندهم مشاكل هما اللي كيتفرجوا. شكون يشوفنا حنا؟ شكون كيتفرج فينا؟ علاش كنشاركو حتى الاخر كنساليو؟ والله الا جاو زوينين والله العظيم. ما بغيتش نبقى خوتي نطول الفيديو باش ما يجيش طويل. درت هذاك سميتو، درت شوية الحوت فرماج باش كيجي داير. كنجربو قبل رمضان ان شاء الله، الله يبلغنا ويبلغ جميع المسلمين، لا فاقد ولا مفقود، ونصوموا بالصحة وبالسلامه وبالرزق. دابا الناس كتصوم رجب، شوف كتجي زوينة والله الا. الزبدة انا ما كنخدمش بالبيض، كيجيني مزفر، واخا نهرسو باش ما هرستو. هادي شوف راه زوينة خوتي والله العظيم. هاد الورقة راه زوينة، انا نوريكم سميتها. خديت هاد الورقة، خديتها من السيلونغا، ما غالياش بزاف، تجي زوينة حتى هي اللي درتها دابا. وغندير بها حتى واحد شوية ديال الحلوة بريوش ولا ما عرفت، داك الحلوة اللي درت هذاك النهار غنديرهم هي هادي، ونتوما غتشوفوا كلشي. ها هو كنعمرها دابا مزيان. انا درت عا شوية، عا جربت في التربية ديال اليومين. الصراحة انا ما كتعجبنيش شي حاجة كتبقى في الفريغو مثلجه وداك الشيء، راه ما كتعجبنيش الصراحة. ولكن بالنسبة للخدمة ومع الوقت وما كتساليش من الناس، ما عندي ما ندير، فهمتي؟ انا كتعجبني الحاجة تصاوب في نهار وتكال في نهارها، كتعجبني هكاك. انتو كتجي زوينة وعامره وفنه. جاتني هذه احسن من الدباجه هادو اللي جبتهم، والله الا الدباجه خطيه جاني احسن منهم. هانتو جات زوينة، تاكلوا بالصحة والسلامة بالرزق، ونتمنى من الله يعجبكم. انا ديما الفكرة كنجبدها من راسي، اصلا انا كنت في المغرب كنطيب كنعرف هذا الشيء، ما كنحتاجش نشوف شي واحد اخر ولا نشوف شي طريقه، ديما كنجبد داكشي من راسي وكنديرو كيصدق. نتمنى من الله يعجبوكم، ديروهم في رمضان ساهلين. الحوت رخيص دابا، الحوت راه رخيص في ايطاليا، اللي ما بغاش ياكل الحوت. حسب الفيديو باش ما يجيش طويل. هانتوما كتقاد ورقة زوينة ورقيقه وزوينه، فيما مشيتو كتلقاوها. ها هي والله زوينة، شي عجباتني. ما بغيتش نطول عليكم اخوتي الفيديو، كنقص منه شوية شوية باش ما يجيكمش طويل. كنبغي ندير 10 دقائق حتى 8، والله يجعل شي بركة، الله يعطينا القناعة. واصلا حنا كنشاركوا معكم هادشي، ما كنربحوا والو من هاد اليوتيوب، كيربحوا اللي دايرين المشاكل والصداع، حنا ما عندنا ما كنربحوا، خدامين بعرق كتافنا وخدامين بكتافنا وبالعرق ديال كتافنا باش كنجيبوا من ناكلو، باش كنجيبوا كلشي. اما اليوتيوب والله ما كاين فيه شي حاجة، ماشي اليوتيوب ما فيه حتى شي حاجة، فيه الخير والبركة. ولكن الناس اللي كانت فيه قديمة، والناس اللي تشهرت بالغوت وبالصداع، والناس اللي كتضرب في ولادها وبناتها، والناس اللي كتادي راسها وتادي عائلتها، هما اللي طالعين، وهما اللي فهمتي، هما اللي كيتخلصوا مزيان وكيشدوا 10 المليون و20 مليون. حنا خدامين مع كتافنا، خدامين مع الناس هنا ايطاليا اللي جابنا الله، الله يجعل البركة، نحمدوه ونشكروه. اللهم لك الحمد، بلا شوهه بلا والو. ما بنادم على الشوهه، على داك الريالات تشوهي ولادك وتشوهي حالتك. بكري كانوا كما كيرضيو، اللهم كانوا كيرضيو. دابا شوف الناس كلشي ولاو يخرجوا، شتي كي جات لي مقادو زوينة، كلشي الله يستر، اللي كانوا يستروه الناس ولاو يخرجوه على والو باش بنادم ياكل. شوف كي جات خوتي، جات زوينة. هما خوتي درتهم هما مية، هما كي جاو. دابا ندخلهم في الفران يطيبوا. جربتهم وصافي، مديوش على شي حاجة ماشي هذيك. حتى انا بارك حدايا جربت هادو كيجيوك ال brioche، درت هاد القطيطات حتى هما غنجربهم حتى هما. درتهم ماشي بداك ال fromage mascarpone كيقولوا لي بحال هكا، انا درتو باي النص درت فيه الكركاع وداك ال fromage mascarpone، الاخرى درت فيه الكاوكاو مهرمش كان عندي واحد سميتو، وصعمرتهم كاوكاو والفرماج. هاد شاركتهم معاكم عاد بينت لكم. ها نتوما تسالوا حتى طيب وانتوما غتشوفوا كلشي. خذي ديالها في سميتو. هذه هي النهاية، ها هي البسطيله ديالنا جات واعرة كتحمق، جات فنه. وها الحليوات ديالنا زوينين، نتمنى يعجبوكم. خذ ايمان دوقي منها. هما هذا وحده اخرى ها كدير يلا ضيف ليك نعطيك هذاك الفرماجه. هذا هو اللي مع هذا الشيء اللي كاين، وتابعوا الفيديو تتشوفوا كلشي. نتمنى من الله يعجبوكم. هادشي كيبان زوين، كلشي جا غزال غزال غزال. شوف وقع سخون غيوقع لك تحرق فمك. وقعت لي انا كنت سخونة.